اخواتي السميع، النهارده وانا قاعد على قهوه الزملكاويه قعدت افكر وابص لحد ما سرحت عشان اشوف فكره الفيديو بتاع النهارده، فزهقت وقطعت الكشكول. كنت هقفل القهوه لحد ما سمعت اتنين بيتكلموا جنبي، بيتكلموا ان في لعيبه قدروا يثبتوا نفسهم في الدوري المصري وفي لعيبه ما قدروش يثبتوا نفسهم في دوري ابطال افريقيا. فانا قعدت وبصيت لنفسي وقلت والله دي هتبقى فكره النهارده. فانا النهارده جهزت القهوه وحضرت السميع وجيت اقول لك الهدافين التاريخيين لبطوله دوري ابطال افريقيا. رقم 5 هو عماد متعب لاعب النادي الاهلي، مشارك مع النادي الاهلي في 74 لقاء قدر يسجل فيهم 24 هدف. رقم 4 هو لاعب النادي الاهلي برضه عماد فلافيو، لعب مع النادي الاهلي 54 لقاء قدر يسجل فيهم 27 هدف. ورقم 3 هو اسطوره النادي الاهلي لاعبا ورئيسا كابتن محمود الخطيب، لعب مع النادي الاهلي 30 لقاء سجل فيهم 28 هدف، وده يعتبر اكثر معدل تهديف. ورقم 2 هو محمد ابو تريكه لاعب النادي الاهلي اللي لعب مع النادي الاهلي 85 لقاء قدر يسجل فيهم 31 هدف. وفي النهايه رقم 1 لاعب نادي مازيمبي امبوتو اللي لعب مع نادي مازيمبي 73 لقاء قدر يسجل فيهم 39 هدف. هم دول الهدافين التاريخيين لبطوله دوري ابطال افريقيا. لو عجبتك الحلقه واول مره تشوفني ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كان معاكم الأنزة، اشوفك حلقه جديده، سلام.